السلام عليكم الحباب ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ نتمنى يا ربي تكونوا كاملين بخير وعلى خير وما خاصكم حتى خير ان شاء الله. اليوم نهار جديد وفيديو جديد مع اختكم زهور. نبداو كلامنا بالصلاة على رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. كي دايرين كبيدات ديالي؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يا ربي تكونوا في صحة مزيانه ان شاء الله، نتوما وعائلاتكم ووليداتكم ووالديكم يا ربي يا ربي. المهم خواتاتي، ديروا لي معكم واحد like الا وصلتوا حتى لهنا، الله يفرحكم يا ربي ويسهل عليكم ويجعل في ميزان حسناتكم. واذا كنتوا اول مرة كتشوفوا القناة ديالي، نتمنى خوتي تشاركوا عندي وتفعلوا هكا زر الجرس باش يبقى يوصلكم الجديد. وكنبغي نشكر خوتي وخواتاتي اللي انضموا للقناة جداد، كنقول لكم مرحبا بكم، الف الف مرحبا، شكرا لكم بزاف بزاف بزاف. الله يسهل عليكم والله يعطيكم كل ما كتمناو يا ربي. صراحة كما فرحتوني وكما انضميتوا للقناة ديالي، والله شكرا لكم بزاف والله. بصراحة الله شكر، كلمة شكر قليله في حقكم والله. الله يرحم لكم الوالدين بها، هادشي اللي غنقول، احسن دعوه غنقول لكم الله يرحم لكم الوالدين ويجعل في ميزان حسناتكم والله، حيت بصح اخوتي فرحتوني والله العظيم الا فرحتوني. المهم الغزالات ديالي، هنا بديت معكم من الصباح، غنشارك معكم النهير ديالي كامل، بداك الشيء اللي فيه وبداك الشيء اللي قسم الله. انا راكم عارفين كنشارك معكم اي حاجة، المهم داكشي اللي كندير في النهير ديالي كنحاول نشاركو مع خواتاتي. نتمنى خوتي غير تقبلوا عليا، الله يسهل اموركم يا ربي وتزيدوا تشجعوني وتبارطاجوا لي القناة ديالي فضلا وليس امرا البنات، الله يفرحكم يا ربي يا ربي. المهم الغزالات ديالي، هنايا بديت معكم كما شفتوا من الصباح. انا البنات عمرت واحد البريديت ديال اتاي باش غنفطر هكا الدراري وغنفطر حتى انا. المهم عمرت بريديت ديال اتاي وصافي، طيبت لهم هنا شوية ديال البيض حيت تقاد ليا زيت العود، وصافي طيبت لهم هكا بيضات. هاد البيض بلدي البنات كنت جبتو، عطاتو ليا امي داك النهار ملي جيت من العروبية، وعطاتني مسكينه بزاف وبقى عندي، كل مرة كنطيب لهم. صافي البنات كما قلت لكم كل مرة كنطيب لهم هكا جوجات، وحده صفاء وحده المروة، مرة كنطيب لهم كيكات حتى هي. وصافي الغزالات ديالي غير هكا ملي ما كيكون عندي والو باش يفطروا كنطيب لهم هكا البيض باش يفطروا في الصباح. ايوا صافي هنا جبنا محاريش، الخبز ديال المحراش البنات، راكم عارفين كيعجبني انا في الفطور صراحة الصباح كيكون زوين وسخون. ايوا صافي الغزالات ديالي، وهنايا بريدي ديال اتاي كما شفتوا غادي نفطر هكا الدراري، وغادي نجمع هكا الروينه. المهم راكم عارفين دغيمه الصفاء دغيمه المروة دغيمه المكة عاد انا. المهم كنحاول نفطرهم ونفطر حتى انا معاهم في نفس الوقت، واخا صراحة ما كتعقليش على ماكلتك ملي كتكوني كتوكلي هكا الدراري وكتاكلي انت ما كنعقلش على ماكلتي، ولكن ملي كنكون هكا مزروبه هادشي اللي كندير. ولكن ملي كنكون هكا يعني ما تابعني حتى شي حاجة كنبقى نوكل الدراري هما الاولين نساليهم ونخليهم عاد باش كنجلس انايا نتغدى انا ولا نفطر ولا شي حاجة. ايوا صافي الكبيدات ديالي، صافي هنايا راني فطروا غسلت لهم حالتهم وداكشي، وصافي جمعت الطبيله ديالي ودزت هنايا غادي نجمع هاد البيت حتى هو نقادو. صافي البنات وغادي نطوي شي حوايج، عندي شي حوايج هكا صراحة ما كما قلت لكم اخواتاتي حوايج غير قلال، لما طويتهمش كيبقى يتزاد عليهم هكا الحوايج، كيتزاد عليهم الحوايج حتى كتولي عندي عرام، والحوايج هما اللي كيرونوا لي الدنيا، راكم عارفين مع الضيق وهكا والوليدات وداكشي، خاص اي حاجة تحطات خاصها تطوى. صافي الغزالات ديالي غنسوس هذيك المانطه وصافي غادي نطوي هذوك الحويجات، نجلس عليهم هكا نطويهم باش نردهم هكا لبلاصتهم، عاد باش نكمل هكا، عاد باش نكمل ان شاء الله الجميع ديال البيت. وغنوجد معكم ان شاء الله واحد الغديوه دايزه الكلام. المهم نتمنى خوتي غير تقبلوا عليا، الله يفرحكم يا ربي ويسر اموركم، واللي كتمنى شي حاجة الله يحققها ليها يا ربي يا ربي عاجلا غير اجلا. المهم هنا راه مرة كنبين لكم وجهي، مرة حيت مازال كنحشم قدام الكاميرا ما كنقدرش نقرب ليا الكاميرا بزاف. المهم غير مرة كنبين لكم هكا القيطه وصافي. صافي الغزالات ديالي غنطوي هاد الحوايج كلهم. صافي هكا دابا انا عندي صاف الابتسام وادم، اللي جبت شي حاجة ما كيعاودش يرد الماريو، كنحاول معاهم اللي جبتوها ردوها، وما كيجبدوش كيجبدوا حوايجهم وكيخليو ليا الشيء الاخر هكا مليوح. صافي كنحاول هكا نطويهم ونردهم هكا لبلايصتهم. انا راه كنطوي وكنهضر مع الدراري برزطوني كيقربوا ليا التليفون، غير صراحة غير مكة صافي عمر واخا كلهم كيعرفوا مابقاوش كيقربوا ليا بزاف التليفون، مرة الا بغاو هكا كيضحكوا معايا وصافي. مكة لا مكة كتشوف الفلاش شاعل كتجي التليفون تجري تنقز. ايوا صافي الغزالات ديالي الله يحفظ لكم وليداتكم يا ربي يا ربي. والله يخلي لي حتى انا وليداتي يا ربي، والله يحفظ لكم وليداتكم وتشوفوهم كما بغيتو ان شاء الله يا ربي يا ربي. واللي ما عندهاش الله يرزقها الذرية الصالحة ان شاء الله، عاجلا غير اجلا يا ربي يا ربي. صافي الكبيدات، هنايا درت هذوك الحوايج، طويتهم ورديت كل حاجة لبلايصتها. صافي البنات، وعاد باش غادي نشطب، عاد باش غنشطب هنايا فوق الحصيره. صافي، وغنرد هذيك الموينطه نفرشها حتى هي تما. صافي، ضربت، مسحت غير تما حدا الباب واحد الجفيف، غير درت غير جافيل و Sanicroix ومسحت حدا الباب باش هكا لا عفطت الدراري شي حاجه، المهم تكون الدنيا هكا نقيه. هنايا عاوتاني شطبت هنا حدا الباب، هنايا حدا الكوزينة فين كنشقى. شتو انا راه كنصور وبنتي كتحرك ليا في التليفون. صافي الغزالات ديالي، غنرد هذيك كيما شفتوا ديك الموينطه. وصافي، وغادي نمشي نوجد معكم هكا واحد الغديوه. كما قلت لكم اخواتاتي، غير قبلوا عليا داكشي اللي قسم الله راني كنشاركو معكم. صافي البنات، المهم هنا ساليت روينتي، جففت، مسحت حدا الباب، جمعت البيت. المهم انا كنشارك معكم غير لقطات البنات، راه ماشي كلشي داكشي اللي كديري في النهار كتشاركي، راه بزاف. لا جينا نشاركو النهار كله راه صراحة ما غاديش نسالي والله، خاصنا فيديو فيه 4 السوايع. ايوا صافي الغزالات ديالي، هنا غادي نوجد لهم واحد الغديوه. صراحة ادم قالك بغيت ساندويش اليوم، بغيت الطون والحرور ماما، بغيت الطون والحرور. مع كيديروه عندنا نهار العيد، ونهار العيد ادم ما كانش، ادم كان صيفطو عند خالته. صافي ما كانش وما كلاش نهار العيد وبقى فيه كيقول لي ماما بغيت الطون والحرور. قلت ليه اجي والله حتى غنديرو لك في الدار اليوم. صافي، هنايا كان عندي شوية سردين كنت جبتو البارح، طيبنا منه الغدا وخليت ليهم هاد الشويه هذا. صافي، درتو هنايا في الكوكوط منقي ناضي، محيده ليه الشوك، محيده ليه السلسول، محيده ليه هذيك اللعيبة اللي كتكون في الظهر. المهم نقيتو مزيان، ما خليتش فيه حس الشوك. صافي، ستفتو هنايا في الكوكوط وخديت هاد الزلافه، درت فيها 2 معالق ديال مطيشه الحك، درت فيها نص كاس ديال الخل، ودرت فيها نص كاس تاع الزيت ونص كاس تاع الماء، وخلطته مزيان مع هذيك مطيشه ودرت شوية الملحه. صافي، غادي نخلط ديك المطيشه مزيان. صافي، وغادي نخويها فوق هذاك السردين، نخويها فوق هذاك السردين. وغادي نجيب واحد جوج وريقات ديال سيدنا موسى البنات، غادي نغسلهم وصافي غادي نحطهم فوق من هذاك السردين حتى هو. وغنجيب واحد جوج دريسات ديال الثومه حتى هما، غادي نقيهم ونغسلهم ونحطهم فوق منه. عندكم قزبر يابس زيدوا قزبر يابس، هو كيجي فيه زوين. التحميره حتى هي، انا ما تصابش عندي العطريه، تسالات ليا، ما درتش العطريه كامله. التحميره، البزار، المهم داكشي اللي عندكم ديروا العطريه كاملة وسدوا عليه واحد 8 دقائق، 10 دقائق كيكون طاب وجد. صافي، انا ملي سديت عليه مشيت صايبت ليهم شليضه، صايبت مطيشه والبصله والزيتون مقطع باش نصايبوا ليهم هكا في الساندويش. صافي، هنايا الحوت عندي راه طاب وجد. شوفوا كيفاش كيجي زوين البنات، بحال ديال الزنقه، بحال. صافي الغزالة ديالي، وبالنسبة للمرقه، بغيتو تخليوها هكا فيه شوية la sauce خليوها، بغيتو تزيدو تخليوه يزيد يشرب مزيان يبقى فيه غير الزويته، نتوما اللي بغيتو. زعما انا صراحة خليت في هاد المريقه على حساب هكا الدريات، كنبغي نغمس ليهم. وصافي، ادم وابتسام راه غندير لهم ساندويتش في الخبز parisien. وصافي، عمرهم ما كيعرفوش ياكلوا ليا هكا ساندويتش، ضروري خصني نغمس ليهم. حتى مكة حتى هي ما كتعرفش تاكل هكا ساندويتش. ايوا صافي الكبدات ديالي، صراحة كيجي زوين البنات والله، جربوا بهذه الطريقة وتشوفوا، والله العظيم اللي كيجي خطير. ايوا صافي الغزالات ديالي، هنا غادي نقطع لهم هكا ال parisien حتى هو. جاب ادم parisien وجاب الهريسه حتى هي. وصافي، غادي نعطي لوليداتي يتغداو. اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال. هذا هو الفيديو ديال اليوم البنات، وهذا هو الروتين ديالي، وهذه هي الغديوه ديالي. وهنا كيسالي الفيديو ديالي، وكنقول لكم تهلاو ليا في ريوسكم، والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم.